الرحمن الرحيم. إذا دائما مع تصحيح سلسلة تمارين التحولات الكيميائية التي تحدث في المنحيين، وصلنا الآن لتمرين 6 من السلسلة. المعطيات ديالو كتقول يساوي pH محلول مائي لحمض البنزويك C6H5. هذا الحمض البنزويك، حمض البنزويك الصيغة ديالو C6H5COOH. تركيزه المولي السي، إذا السي كتساوي لنا 2.5 10 ناقص 2 مول لتر موان زان، و بي اش تساوي لنا 2.9. أولا أحسب نسبة التقدم النهائي لتفاعل حمض البنزويك مع الماء. إذا أولا حساب نسبة التقدم النهائي هي طو لتفاعل حمض البنزويك مع الماء. إذا عندنا طو اش كتساوي؟ نعلم أن طو هي إكس فينال على إكس ماكس. وفاش كنقولو إكس فينال كيخصنا نشئو جدول وصفي. إذا إكس فينال و إكس ماكس كنحددوهم كيحتاجو جدول وصفي. إذا ننشئ جدول وصفي للتفاعل. قبل ما نشئو جدول وصفي نكتبو معادلة التفاعل بعدا. إذا معادلة تفاعل حمض البنزويك مع الماء، إذا شنو عندنا؟ هي 6H5COOH زائد H2O. إذا هذا حمض بنزويك، حمض بنزويك. شنو غيدير؟ غيفقد H بلس. غنحيدو له هاد H ونحيدو شحال موجب. إلا حيدنا H غتبقى 6H5COO موان، غنحيدو له H غتبقى CO 6H5COO، وفاش نحيدو شحال موجبة غتظهر بلاصتها شحنة سالبة. داك H بلس غياخد الماء، غيولي H3O بلس. دابا على التفاعل الآن نصوبو الجدول الوصفي. إذا ننشئ الجدول الوصفي للتفاعل. دخلنا بالنسبة للجدول الوصفي للتفاعل الآن مبقاش فيه مشكل. غادي نرسمو 5 ديال السطور أفقيين ها هما. وكنا كنحاولو أننا نربحو واحد دقيقة ولا شي 30 ثانية في هاد الجدول الوصفي باش نستغلوها في الأسئلة الموالية. هنا معادلة تفاعل، هنا كميات المادة بالمول، هنا حالة تحول، هنا التقدم. إذا الحالة بدئية صفر، حالة تحول إكس، حالة نهائية إكس ماكس ولا إكس فينال. إذا هنا نكتبو معادلة التفاعل 6H5COOH زائد H2O. إذا هنا 6H5COO موان زائد H3O بلس. هنا كنا كنقسمو مع الزائد، ها هي نقسمو مع السهم، وهنا نقسمو مع الزائد. إذا الماء غنديرولو وافر. هنا شنو غنديرو؟ ان اي، هنا صفر صفر. إذا هنا ان اي ناقص داكشي تفاعل. إذا كنشوف المعامل هنا شنو كيمكتوب هنا قدامنا. إذا واحد هنا يكون ناقص إكس. هنا عندي إكس وهنا معامل واحد يعني إكس. إكس فينال ان اي ناقص إكس فينال. شنو غنديرو الآن؟ نحدد إكس ماكس. نحدد إكس ماكس. قلنا إكس ماكس عنده علاقة باش بالمتفاعل المحيد. إذا شكون هذا المتفاعل المحيد؟ كيبان بأنه هو حمض البنزويك. بما أن 6H5COOH هو المحيد، فإن إذا الإكس ماكس شنو غتساوي لنا؟ كتساوي لنا كمية المادة البدئية ديالو مقسومة على المعامل اللي عنده هنا في المعادلة. المعامل اللي كاين هنا هو واحد على واحد. فكمية المادة البدئية اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا التركيز في الحجم. هذه إكس ماكس. الآن بقى لنا نحددو إكس فينال. نحدد إكس فينال. هنا كنشوفو التحول باش نتبينو. إذا نستعملو بي اش.
بي اش كيعطيك معلومات على ايونات اش 3 او بلس، كيعطيك التركيز ايونات اش 3 او بلس. اذا هنا هذا اللي عندنا عليه معلومات. هذا غنمشيو لعند نشوفو شنو علاقته باكس فينال. يعني اكس فينال قلنا هي كميه الماده النهائيه ديال اش 3 او بلس. اذا من خلال الجدول الوصفي لدينا اكس فينال شنو هي؟ قلنا هي كميه الماده النهائيه ديال اش 3 او بلس. إذا كمية المادة ديال شي أيون قلنا كتساوي التركيز ديال أيونات أ 3 أو بلس فينال في في. والتركيز ديال 3 أو بلس شنو هو 10 أس ناقص بي أش في. إذا هادي إكس فينال. إذا عندنا إكس ماكس وعندنا إكس فينال نقدرو الآن نحسبو طو. إذا ومنه طو يساوي لنا إكس فينال على إكس ماكس اللي كتساوي لنا إكس فينال هي 10 أس ناقص بي أش في على سي في. يعني تم الاختزال ديال في مع في بقى عندنا 10 أس ناقص بي أش على سي. إذا 10 أس ناقص 2.9 نقسموها على سي اللي هي 2.5 10 أس ناقص 2. إذا غتلقاو الطو كتساوي إذا نعطيو النتيجة هنا ماشي مشكل ديال هاد الطو. إذا الطو كتساوي نشوفو القيمة شحال داخلة على شحال عطانا. الطو كتساوي لنا 0.05. إذا كتساوي 0.05 وقلنا هو بإقدار بدون وحدة. إذا اللي كيهمني الآن واش طو كبر من 1 ولا كيساوي 1 وصغر من 1 ولا كيساوي 1. طو صغر من 1 إذا التحول محدود. إذا بما أن طو أصغر من 1 فإن التحول محدود يعني غير كلي. شوفوا السؤال الموالي. احسب موصليات المحلول. إذا السؤال الثاني حساب موصليات المحلول. إذا قلنا موصليات المحلول اللي غنحسبوها ثانيا حساب موصليات المحلول. قلنا الموصلية كنحسبوها يا إما من القيمة المواصلة من خلال العلاقة جي كتساوي لنا اس على ال سيغما، يعني عطاونا المواصلة والأبعاد الخالية ونحسبو الموصلية، أولا من خلال الأيونات اللي كاينين في المحلول. سيغما هي المجموع ديال لامدا ديال كل أيونات اللي كاينين في المحلول في التركيز ديال هاد الأيونات. لامدا الأيون الأول في التركيز ديالو زائد لامدا الأيون الثاني في التركيز ديالو، هكا كنحسبو الموصلية. إذا اللي عندي معلومات على الأيونات. هاد الأيونات اللي في المحلول هما H3 أو بلس و سي 6 H5 سي او او موان. إذا نقدر نخدم بهاد العلاقة الثانية. إذا حساب موصل نعلم. إذا غنديرو هنا محلول حمض البنزويك يحتوي على الأيونات. إذا كنجردو الأيونات اللي عندنا H3 او بلس و سي 6 H5 سي او او موان. إذا الموصلية ديال هاد الحلول غتساوي لنا إذا لوندا د الأيون الأول التركيز ديالو زائد لوندا د الأيون الثاني سي 6 H5 سي او او موان في التركيز ديالو سي 6 H5 سي او او موان. إذا التراكيز كناخدوها بطبيعة الحال ملي كيتوقف التفاعل يعني فينال عند التوازن. إذا هنايا التركيز H3 أو بلس نقدرو نحدو لأن عندنا 10 أس ناقص عندنا بي اش، نقدرو نحدو من خلال العلاقة 10 أس ناقص بي اش. بقى الآن التركيز هاد الأيون كي غندير معاه. غنمشيو للجدول الوصفي سي 6 H5 سي او او شحال كمية المادة ديالو في الآخر هي إكس فينال. إذا كي داير كمية المادة ديال سي 6 H5 سي او او مع 10 أو بلس كي دايرين متساويين. إذا عندهم نفس كمية المادة وكيتواجدو في نفس الحجم كي غيكون التركيز ديالهم بطبيعة الحال غيكون متساوي. إذا من خلال الجدول الوصفي لدينا أن فينال H3 أو بلس كتساوي لنا أن فينال ديال سي 6 H5 سي او او موان كتساوي لنا إكس
فينال. إذا التركيز ديال هادوك جوج، إذا التركيز ديال سي 6 اش 5 سي او او موان، هذا التوازن اش كتساوي لنا؟ التركيز ديال اش 3 او بلس النهائي. نعوضو هنا ومنه الموصل ديال سيغما ديال الكلوش غتساوي لنا لوندا اش 3 او بلس التركيز ديالو ايونات اش 3 او بلس زائد لوندا ديال سي 6 اش 5 سي او او موان التركيز ديال هاد الايونات هادي خلينا كيساوي التركيز اش 3 او بلس. إذا غادي نعوضوها على اش 3 او بلس كاع الحل النهائي. إذا غنعملو هنا ب اش 3 او بلس غتجينا هي لوندا اش 3 او بلس زائد لوندا ديال سي 6 اش 5 سي او او موان عامل ديال التركيز اش 3 او بلس. إذا التركيز اش 3 او بلس شنو هو؟ هو 10 ناقص بي اش. إذا نحدو التركيز ديال اش 3 بلس هو 10 ناقص بي اش. إذا سيغما تساوي لوندا إذا لوندا ديال اش 3 بلس إذا نحسبها على اش 3 بلس. إذا لنحدد علاش غنحسب التركيز ديال اش 3 بلس وما نعوضش مباشرة؟ لأن دابا راها شنو وقع؟ شعلات البوله الحمراء هنا. اش كيعني؟ غتحسب المواصلة بطريقة التراكيز. إذا عندك العلاقة باش كيكون فيها المواصلة والتركيز باش خصنا ناخدو هاد التركيز هذا. دابا البوله كتشعل هنا انتبه هنا انتبه كيقولك انتبه هنا راه تيخرج يكون الخطأ. شنو هو؟ هو أنك تقدر تاخد التركيز بالمول لتر موان زان. لا خص هادي العلاقة اللي فيها المواصلة والتركيز كناخدو التركيز بالمول على المتر مكعب. إذا مول خصو يكون بالمول متر موان 3. هذا هو البوله شعلات. قالك انتبه شنو هو الخطر اللي كاين؟ رد بالك مع التركيز اش 3 بلس فاش بغيت تعوضو في العلاقة ما تدخلوش بالقيمة ديالو فاش تكون بالمول على اللتر، خصك تحولها بالمول على المتر مكعب. عقل عليها مزيان. إلا كنتي غتحسب المواصلة بطريقة من التركيز فاش بغيت تعوض التركيز هنا خصك تحولو المول على المتر مكعب. ولا بحال الأسئلة السابقة يعني كنا غنحسبو التركيز انطلاقا من الموصلية شو خص في النتيجة فاش كنلقاو التركيز ما كنلقاوش بالمول على اللتر كنلقاو بالمول على المتر مكعب وعاد كنضربوه في 10 ناقص 3 باش يولي بالمول على اللتر. إذا نحدد هنا التركيز اش 3 او بلس. إذا لنحدد التركيز ديال اش 3 او بلس تبعنا مباشرة. لدينا التركيز اش 3 او بلس كيساوي لنا 10 يساوي 10 أس ناقص بي اش اللي كيساوي لنا 10 أس ناقص 2.9 ولكن هنا يكون بالمول لتر موان زان. هنا غيجينا هو 10 ناقص 2.9 في 10 أس 3. دابا تمشي من المول فاش كان عندي التركيز بالمول في المتر مكعب ونبغي نحولو للمول في اللتر كنضرب في 10 أس ناقص 3. دابا غندير العكس. دابا غادي نمشي من المول في اللتر لعند المول في المتر مكعب. إذا خصني نضرب في 10 أس 3 هي العملية درت وغتكون الأجيال هنا المول متر موان 3. إذا غتجينا هي 10 أس ناقص 10 أس 0.1 مول متر موان 3. إذا هاد القيمة هادي خصني نعوضها الآن في العلاقة ديال الموصلية ومنه إذا الموصلية سيغما غتساوي لنا لوندا د اش 3 بلس راه معطية لنا هي 3.5 10 أس ناقص 2 زائد لوندا ديال أيون بنزوات اللي هو 3.2 10 أس ناقص 3. إذا هادي لوندا الأولى زائد لوندا الثانية بقى لنا التركيز ديال اش 3 بلس اللي هو 10 أس 0.1. انتبهتو بأنني خديتو بالمول على المتر مكعب. إذا سيغما كتساوي لنا 4.8 10 أس ناقص 2. 4.8 10 أس ناقص 2 الوحدة ديالها هي السيمانس على المتر.
هي هذيك. السؤال 3 الآن. قالك يتلاقى من المحلول السابق، هذا المحلول هذا، نحضر 3 محاليل مخففة لحمض البنزويك ونقيس pH كل منها ونحصل على النتائج المدونة في الجدول التالي. عندنا هنايا الجدول غادي نقولو النتائج ديال التجربة. عندنا هنايا تركيز المحلول بمول لتر موازن. عندنا هنا pH، عندنا 3 تجارب هادو. هنايا 10 أس ناقص 2، 10 أس ناقص 3، 10 أس ناقص 4. دابا الباش راه كان هو 4.1، 3.6 و 3.1. 3.1 خاصو يحسب نسبة تقدم أقصى، يعني نسبة تقدم نهائي طو الموافقة لكل حالة، ثم استنتج تأثير تخفيف على تقدم التفاعل. إذا مطلوب منا نحسبو طو شنو هي؟ قلنا هي إكس فينال على إكس ماكس. كيبان بلينا يمكن جاوبنا على وصلنا حددنا في الأسئلة السابقة، وصلنا بأن طو هي 10 ناقص pH على سي. وصلنا للأسئلة السابقة في السؤال 1 باش حسبنا نسبة تقدم نهائي. هنا توصلنا في السؤال الأول ديال حساب نسبة التقدم النهائي. إذا في السؤال 1 إلى أن طو نسبة التقدم النهائي اش كتساوي لنا؟ 10 أس ناقص pH على سي. إذا الآن من خلال العلاقة هذه عندي كل محلول عندي القيمة ديال pH فيه والتركيز ديالو شحال. إذا نقدرو نحسبو. إذا ومنه فإن إذا طو واحد ديال الحلول الأول اش غتساوي لنا؟ غتساوي لنا 10 أس ناقص 3.1 نقسموها على ياش؟ على 10 أس ناقص 2. غتساوي لنا النتيجة هي 10 أس ناقص 1.1 اللي كتساوي لنا 0.079. إذا طو 2. نقدر ندونهم هنايا. إذا هنا طو. إذا هنا لقيت 0.079. التجربة الثانية البي اش هو 3.6، إذا غنديرو 10 أس ناقص 3.6 على 10 أس ناقص 3. إذا كتجينا 10 أس ناقص 1.6، إذا كتساوي القيمة هي 10 أس ناقص 0.6 ماشي 1.6 ناقص 0.6، إذا غتجينا 0.25. هنا القيمة الثالثة غتساوي لنا 10 أس ناقص 4.1 على 10 أس ناقص 4، إذا كتساوي لنا 10 أس ناقص 0.1، إذا كتساوي لنا 0.79. القيمة هي 0.79. وما قال لك يستنتج تأثير تخفيف على تقدم التفاعل. إذا كون التخفيف اش كيدير؟ كيقلل تركيز المحلول. إذا كل ما خففنا المحلول كل ما كينخفض التركيز ديالو. إذا هنا كل ما خففنا المحلول كل ما ينخفض التركيز ديالو. شنو وقع عند الطو؟ كل ما خففنا المحلول اش كيوقع للطو؟ نسبة التقدم النهائي طو كتزيد القيمة ديالها. إذا من خلال نتائج التجربة، من خلال نتائج نستنتج أنه كلما تم تخفيف محلول حمض البنزويك زادت قيمة طو. قالك 2 أعطي تعليلا لذلك. 2 أعطي تعليل ذلك. إذا طو باش كتعلق بإكس فينال و إكس ماكس. إذا إكس ماكس دائما كتبقى هي نفسها، ولكن إكس فينال كل ما كان التفكك ديال الحمض، إذا في الجزء الوسطي
كل ما تفكك الحمل بزاف كل ما كتكون القيمه ديال اكس ماكس الاكس فينال كبيره. كل ما كانت الكميه ديال كل ما كان التفكك ديال الحمل جيد كل ما كيكون اكس فينال كبير. وكل ما اكس فينال كبر كل ما القيمه ديال طو كتقرب لواحد. اذا القيمه ديال طو هنا كترتفع فاش كنخفو. هذا اش كيعني؟ كيعني بان كل ما خفنا المحلول كل ما كيزيد التفكك ديالو. نكتبوها لنا هنا. يفسر ارتفاع قيمة طو مع تخفيف المحلول بكون تفكك الحمل يزداد مع التخفيف. كل ما خفنا كل ما كيزيد التفكك ديال الحمل.